الكسل. هذا الفيديو بيسموه eagle pose. ال eagle pose من يوغا. بعير دقيقة، بطعج ركبة يمين، بجيب اليسار بهالشكل هاد. okay، طالما جبت ساقي اليسار على اليمين بجيب الذراع اليسار على اليمين. okay، بهالشكل هاد. okay، بنتنفس عادي، بنحاول نثبت. منيح.